أهلا بيكم متابعين القناة. خلونا نبدأ في قصتنا على طول. أنا اسمي شريف، عندي 40 سنة. الموضوع كله بدأ من حوالي 10 سنين. كنت حابب أوي فكرة إن أنا أشتري الحاجات القديمة. بصراحة الحمد لله أنا كنت ميسور الحال، كان معايا فلوس. بس بدأت أعجب بالساعات القديمة، بالمحافظ القديمة، وبدأ الموضوع يعلى أكتر وأكتر. بدأت إن أنا أدخل مزادات على حاجات ممكن أنت شايفها ملهاش لازمة، او هي اصلا في الحقيقه ملهاش استعمال، بس قيمتها في عيني كانت عاليه قوي. يعني مثلا اخر مزاد دخلته كان له فازه عمرها فوق ال 300 سنه، من تصميم ايطالي، وبصراحه شكلها تحفه. رغم ان هو دلوقتي في حاجات شكلها احسن منها بكتير جدا، ومش هيدفع فيها يعني 1% من المبلغ اللي انا دفعته. الموضوع بدأ يقلب معايا بهوس، بجنون. بدأت إن أنا أسأل زمايلي وصحابي لو حد فيهم عنده نفس الهواية اللي عندي. إيه اللي بدأ يقول لي يا عم حافظ على فلوسك، يا عم بلاش هبل، بلاش تضيع فلوسك في حاجات ملاش لازمة. لغاية ما لقيت واحد فعلا بيقول لي لأ، أنا بصراحة عندي الهواية دي، بس أنا يعني بشتري حاجات بشكل أذكى شوية. موضوع المزادات والكلام ده بقى شغل قديم، ودايما بيبقى الأسعار فيه مبالغ فيها قوي. بصراحة أنا مش بثق قوي في اللي بيعملوا مزادات. قلت له طب أنت بتعمل إيه؟ قال لي مثلا ممكن أشتري من على النت. قلت له يعني أنت مش واثق في المزاد وواثق في الحاجة اللي على النت؟ بيبقى دايما الصورة غير الواقع قوي، يعني بيبقى الصورة شكلها أجمل. قال لي بص، هو عندك حق، بس لو أنت اتعاملت مع كذا حد ولقيته كويس ممكن تشتري منه تاني. قلت له طيب، يعني عندكش أي فكرة تانية؟ أصلا بصراحة مش مقتنع بموضوع النت ده قوي. قال لي خلاص، عندك سوق. قلت له سوق ايه؟ قال لي سوق الجمعة. سوق الجمعة ده بيبقى كله حاجات قديمة، في منها اللي شغال، في منها اللي بايظ، في منها اللي مالوش استعمال اصلا. انت بقى الموضوع ده بيحلى في عينك قوي، وبتلاقي حاجات تناسب لذوقك تحطها انت بقى الديكور، شكلها انتيك تنفع في نيش معين مثلا، انت وذوقك بقى. قلت له والله فكرة. وفعلا بعدها بكام يوم رحت سوق الجمعة وقعدت اتفرج بجد قد ايه السوق ده رائع، في حاجات كتيرة جدا جدا جدا. بس لفت نظري انه تقريبا اي حد يقدر يقف في السوق ده ويبيع اي حاجة. في يوم لقيت راجل عجوز قاعد بعيد عن اغلب البياعين، ومعظم البياعين اللي عمالين كل شوية يندهوا عليا تعالى اتفرج على حاجتي، تعالى اعرف الاسعار. الا الراجل ده عديت من جنب منه ولا اكني معدي، شافني وانا ببص على حاجه وداير وشه اكنه مثلا مش عايز يبيع، او اكنه بيقول لي مش انت الزبون اللي انا مستنيه. يعني ما اعرفش، حاسس ان انا معيش فلوس او حاسس بايه، بصراحه مش عارف. بس المهم ان انا عجبني مرايه كانت معاه شكلها تحفه. عارف كده الشغل بتاع الملوك، الشغل الفرعوني، انا بحب المنظر ده قوي. المراية عادية جدا، حتى ما بتلمعش، فيها شوية بقع، يعني غالبا أنا مش عارف استخدمها. الإطار بتاع المراية هو اللي كان عاجبني أوي. سألته بكام، والصدمة إن هو كان بيبيعها بسعر قليل أوي أوي أوي. أنا لو بعرف أبيع الحاجة في مزاد كنت كسبت من وراها ملايين. وعلى طول اشتريت المراية دي وكنت فرحان بيها جدا، لغاية ما حصلت المصيبة. الموضوع بدأ بصراحة بحاجات عبيطة شوية. كذا مرة كنت حاطط المراية في جنب مثلا، وأبص عليها بعدها بكام يوم ألاقيها مقلوبة على وشها. هقول يمكن الهوا اللي وقعها، يمكن هي وقعت لوحدها، يمكن القعدة بتاعتها فيها مشكلة. قلت عادي، لغاية ما أنا ثبتها بكل حاجة وبرضه بلاقيها واقعة على وشها، أكني مش عايزاني إن أنا أبص في المراية. الموضوع بقى بجد مستفز ومقلق، أنا مبقتش فاهم ليه ده بيحصل. لغاية ما أنا في مرة من كتر الموقف الغريب اللي بيحصل معايا قعدت أكلم المراية. يعني عارف أنت اللحظة العفوية اللي بتيجي عندك، فأنا قلت لها والله اللي أنا بصيت في المراية غصب عنك كمان. بصيت في المراية وكانت الصدمة، أنا لقيت صورة لبنت صغيرة في السن واقفة جنب وشي. اتغيرت بسرعة بس ما لقيتش حاجة، بس كل ما أبص للمراية بلاقي صورة البنت دي. انا اترعبت مكان الصراحه، بدات احس ان في حاجه غريبه في المرايه، وبدات اترعب منها اكتر واكتر، وفكرت كذا مره ان انا ارميها.
وفعلا عبيتها في شنطة كده، قلت وانا نازل في اي يوم هبقى ارميها وخلاص. بس الغريب ان انا بعد ما عبيتها في شنطة عشان افتكرها وانا نازل في اي يوم ارميها، لقيتها موجودة في مكانها تاني في الدولاب. والمرة دي مش مقلوبة على وشها، لا، ده انا بحس ان انا اول ما بصيت لها اكن المرايه بصت لي، واكنها المره دي اكنها بتتحداني مثلا عشان انا ابص انا كمان على المرايه. بصيت فعلا على المرايه ولقيت ان وش البنت الصغيره ابتسم. على طول اترعبت مكاني وقمت جاي حادف المرايه على الارض، بس المرايه ما انكسرتش. ما بقتش عارفه هي ازاي بالقوه دي. انا بدات اخاف واترعب اكتر. اتصلت بصاحبي بسرعه اللي كان قايل لي على موضوع السوق اللي انا اشتريت منه المرايه دي، وقلت له على اللي حصل. قال لي انت لسه هتستنى لما تنزل من البيت؟ احذف المرايه دلوقتي من الشباك ولا من البلكونه وخلاص ان شاء الله مش هتظهر لك تاني. وممكن كل اللي بيحصل لك ده يكون تهيؤات اصلا. قفلت معاه بسرعه وفعلا بصيت في الشارع ما لقيتش حد ماشي، وقمت حادف المرايه من الشباك. وقلت الحمد لله اكيد الموضوع خلص على كده. لكن اللي حصل ان انا دخلت انام، والحمد لله بدات اطمن شويه. لكن صحيت على صوت ضحك في الصاله، اكني في عيال صغيره كتير بتضحك. طلعت اجري بسرعه، ما بقتش فاهم في ايه، ولقيت المرايه موجوده في مكانها عادي. ازاي انا لسه راميها من الشباك دلوقتي؟ انا ما كنتش بصدق في الجن والعفاريت والحاجات دي. بس خلاص انا حاسس ان في حاجه غريبه فعلا المره دي. انا هرجع المرايه دي مكان اشتريتها وخلاص. تاني يوم على طول نزلت، اول حاجه عملتها ان انا رحت على السوق وقعدت ادور على الراجل اللي انا اشتريت منه المرايه، وقعدت اسال بياعين عليه بس كلهم قالوا ان هم ما يعرفوش. بس انا وصلت فعلا للمنطقه اللي انا فاكر ان هو كان واقف فيها، ولقيت بياع موجود. بقول له كان في راجل عجوز واقف هنا مكانك، كان معاه ساعات قديمه كده ومرايه. قال لي يا استاذ انت بتقول ايه؟ انا واقف هنا بقالي 10 سنين وعمري ما سبت مكاني وعمري ما خدت اجازه يوم واحد. قلت له انت بتقول ايه؟ كان في راجل عجوز واقف هنا وباع لي مرايه، بس المرايه دي في حاجه غلط. انا حتى مش عارف اخلص منها. انا عايز ارجعها له وارجع لحياتي الطبيعيه، عشان انا ما بقتش عارف اقعد في بيتي. انا مرعوب وانا قاعد في بيتي. يلا يا استاذ توكل على الله بقى، ربنا يهديه. مشيت من قدامه وانا بضرب كف بكف، ومش عارف الراجل اللي باع لي المرايه دي راح فين. بس انا روحت البيت وقررت بعد تفكير ان انا هبص للمرايه تاني. واول ما بصيت للمرايه لقيت صوره البنت فعلا، وبدات ان انا اتكلم معاها. انت عايزه مني ايه؟ لكن المرايه ما ردتش، وصوره البنت دي ما اتغيرش وفضل ثابت ومفيش اي صوت اتكلم. قلت انا مش عايزك، انا عايز ارجع لحياتي الطبيعيه تاني. وانا ما كنتش اقصد ان أنا اشتري المرايه دي عشان حاجه. انا شكل المرايه كان عاجبني بس. طبعا مفيش حد رد عليا ومفيش صوت طلع اصلا. قلت الحمد لله. لكن خدت بالي ان النور قطع والدنيا كلها ضلمت، انا مش شايف حاجه. طلعت الموبايل بسرعه عشان ايد الكشاف، بس سمعت صوت جاي من ورايا. بنت صغيره بتقول عايزاك تساعدني. انا اترعبت مكاني وفضلت ادعي ربنا واستعيذ بالله. بس الصوت فضل يكرر تاني، عايزاك تساعدني. ارجوك سيبيني في حالي، سيبيني في حالي، عايز ارجع لحياتي تاني والنبي. انا مش هعرف اساعدك ولا هعرف اعمل اي حاجه يا رب. النور رجع تاني وانا بدات اطمن شويه ان كده كل حاجه خلصت خلاص. لكن تاني يوم النور قطع تاني ونفس الجمله اتكررت، عايزاك تساعدني. ما بقتش عارف اعمل ايه. قعدت اسال ناس كتير اوي لغايه ما حد دلني على واحد كده اسمه سيدنا بلال. هو للاسف مش شيخ، هو بيقول ان هو بيفهم في الحاجات دي، وانا والله ما كنتش عايز اروح له. انا عمري ما كنت اتوقع او اتخيل ان انا ممكن امشي في طريق زي ده. بس انا بصراحه حياتي كانت متلخبطه قوي، وكنت عايز حل بسرعه للمشاكل اللي بتحصل لي. حد دلني على طريق سيدنا بلال ده، ورحت المكان ودخلت لسيدنا بلال اللي هو بيقول عليه سيدنا. قعدت اتكلم معاه وقلت له ان انا كنت ماشي في سوق واشتريت مراية من الراجل عجوز كده. المشكلة ان الراجل ده كل الناس بتقول ان هو ما كانش موجود اصلا، اكنه كان ظاهر لي انا بالذات.
اشتريت منه مراية كل شوية بلاقيها مقلوبة على وشها، وانا مش عارف اتمتع بمنظرها. انا اصلا كنت جايبها علشان منظرها بس، لغاية ما في مرة اتحديت المراية ان انا لازم استخدمها وان انا لازم ابص لها. اول ما بصيت في المراية شفت صورة لبنت صغيرة، وبعد كده تاني مرة لقيت صورة البنت الصغيرة دي بتضحك لي، وفي اخر مرة خالص النور قطع، وبعد كده لقيت همس في ودني بتقول لي عايزاك تساعدني. لقيت اللي اسمه سيدنا بلال ده بيغمض عينه وقال لي استنى يا ابني اشوف ايه المشكلة اللي موجودة معاه. فتح عينيه بسرعة وكان مفزوع بيقول لي روح روح، بنت صغيرة عملت حادثة وكانت في شنطتها المراية دي، ولغاية دلوقتي روحها متعلقة بالمراية. قلت له طب والعمل دلوقتي؟ قال لي اللي عمل حادثة العربية خطف جثة البنت، لأن السواق بتاع العربية ده كان لسه عايش. خطف جثة البنت ودفنها في الصحراء. هي عايزاك دلوقتي ترجع جثتها لأهلها. قلت له لا، أنا مالي ومال الحاجات دي، أنا لا يمكن أعمل كده. وإزاي هعرف أوصل لجثتها ولا إزاي أنا هشيل جثتها وهي ميتة؟ أنا لا يمكن أعمل كده. قال لي أنا مستعد أدلك على مكان اللي هي مدفونة فيه، بس يعني محتاج مبلغ صغير كده، مش ليا بس علشان اقدر اكمل. انت عارف اي شغل محتاج مصاريف. قلت له حاضر حاضر، انا تحت امرك في اي حاجة، بس انا مش هقدر ان انا المس جثة البنت. حتى لو قدرت اوصل لمكانها انا مش هقدر اساعدها. خد انت الفلوس وخلي حد من عندك مثلا يجي معايا او تيجي انت معايا وتحاول تحل انت المشكلة دي. لا، هي عايزاك انت اللي تحدد المراية، وانت برضو اللي هتساعدها. انا بعد ما دفعت له المبلغ كله تاني يوم بصراحة قلبي كان مقبوض وانا بعمل حاجة زي كده، وبصراحة ما رحتش في حتة، وروحت بيتي وقلت انا ازاي مشيت في طريق حاجة زي كده؟ ازاي قلبي طوعني ان اعمل حاجة زي كده؟ انا احاول انسى كل حاجة، والمراية هسيبها او هقلبها على وشها زي ما كانت وخلاص، طالما هي ما بتتكسرش وما بتضيعش وما مش بيحصل لها اي حاجة. نمت، ويا ريتني ما نمت. حلمت بالعيال الصغيرة وهي بتقول لي ساعدني. أصحى من الحلم شفت البنت نايمة جنب مني، وجلدها مزرق وعينيها ظاهرة لبره كأنها كانت بتغرق. أنا اترعبت وطلعت أجري بسرعة، ركبت عربيتي ورحت للسيدنا ده تاني. قال لي هو أنا مش قلتلك إن أنت لازم تساعدها؟ أنت هتخليها ليه تعمل معاك حركات أنت مش هتقدر عليها؟ قلت له حاضر، انا كان مالي ومال كل ده، هساعدها حاضر. قال لي هتروح العنوان اللي انا هقول لك عليه وهتطلع جثتها، وبعد كده هقول لك على عنوان اهلها. رحت وقعدت احفر، بس انا ما لقيتش الجثة. مش عارف احمد ربنا ان انا ما لقيتش حاجة ولا اتمنى ان انا كنت الاقيها علشان اخلص من اللي انا فيه. رجعت للدجال تاني وقلت له ان انا ما لقيتش حاجة، لكن انا اكتشفت ان هو بيطلب مني فلوس تانية علشان يقول لي على مكان تاني، لان المكان الاولاني كان غلط. قلت له هو انت نصاب صح؟ وعمال تعمل كل ده عليا، والقصة مش كده اصلا. قال لي لا، انا مش نصاب ولا حاجة. اللي معاك في المراية دي روح مش هتسيبك غير لما تساعدها، وهي عايزاك تساعدها بالطريقة دي. قلت له انت كذاب، والقصة بتاعتك دي كلها متألفة، وانا هبلغ عنك. تبلغ عني؟ اقول لك الحقيقة، انا اللي مخطط لكل ده. الراجل اللي ظهر لك في السوق علشان يبيع لك المراية تبعي، والمراية اللي باعها لك فيها روح بتشتغل في خدمتي تحت طوعي وتسخيري انا. مش هتعرف تعمل معايا حاجة.
قلت له يعني انت عملت كل ده وقلبت لي حياتي عشان شوية فلوس؟ شوية فلوس ايه بس؟ هم عايزتك انت، انا بنفذ اوامرهم، احنا خدام عندهم. موضوع الفلوس ده حاجة على جنب كده، قلت تبقى لي انا، لكن في الاصل انت اللي مطلوب. يعني ايه؟ انت عايز مني ايه؟ فجأة كده لقيته بيغمض عينيه وقعد يقول كلام وانا اغمى عليا، وقعدت احلم بزي فئران او ناس ليها شبه الحيوانات كده وليها ظل عالي قوي بيقربوا مني. ما فوتش غير ساعة أذان الفجر، وقعدت أحمد ربنا. طلعت أجري بسرعة من بيت سيدنا ده. أول حاجة عملتها إن أنا رحت أصلي. أيوة، رحت أصلي الفجر زي ما أذان الفجر هو اللي أنقذني. وحكيت للشيخ على كل حاجة، وقال لي يا ابني أنت بعدت عن طريق ربنا وكان لازم تتأذي، ارجع تاني لطريقه. قلت له أيوة حاضر. قال لي واظب على صلاتك وقول أذكارك يا ابني، والمراية دي هاتها لي وأنا هتصرف فيها. جبتها للشيخ وقعد يقرأ عليها قرآن. وبعد كده قال لي يا ابني احنا لازم نرميها في مية جارية علشان محدش يتأذي تاني بسببها. وفعلا عملنا كده، وأنا الحمد لله صحتي وحالتي النفسية بدأت تتحسن. ما كنتش بسمع ولا بشوف أي حاجة، والمراية اختفت من بيتي ما كنتش بشوفها خالص. وأنا دلوقتي بقيت شخص أحسن، مواظب على صلاتي وبقول أذكار الصباح والمساء زي ما الشيخ علمني بالظبط. وبقيت بحمد ربنا إن أنا رجعت لطريقه تاني. يا رب تكون القصة عجبتكم. كده القصة انتهت عند هنا. يا ريت لو حد عنده جزء تاني من القصة حابب ان احنا نقوله، او لو القصة دي عجبتك يا ريت ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب. ولو القصة عجبتك تكتب لها كومنت جميل زيك في الكومنتات. ولسه الأيام اللي جاية فيها قصص كتير قوي أحلى من دي كمان. شكراً.